هي ظاهرة فنية واجتماعية. حرصين انه فترة محرم ما تشتغلين ابدا. طبخت الحمد لله. يعني دائما انا اساعد الفقراء، ايدي ممدوده اللي اقدر عليه. وراها بليلة وضحاها رجعتي لبغداد، شنو اللي صار لك باربيل؟ الساعة 2 بالليل و24 رجال على مرة، قلت له ما عندكم مروه، قلت له اعطوني هدومي. وجودها يمثل الاختلاف الازلي بالمجتمع الشرقي. جابت سليمانيه واربيل حاكماتها حشاك. أنا أعرف تيسير من زمان، يا جماعة أنتم ظالمين هاي الإنسانة هواية. تصير منافسة بين مدرستين، إذا مو تيسير فلاح حسن موجودة بالمناظرة، هذه سرعة بديهية، المدرسة ما تطلع مناظرة. شنو الأسباب وليش ممكن تتحول المرأة لشخصية جدلية؟ لا لا لا، أنا إبراهيم واليوم ما راح أرحمك. سيد مقتدى الصدر، يعني أنا آسفة، مفروض يعني. اكو YouTuber اعتقد اسمه ريبر سوى فيديو كلش جارح عليك، مليان تنمر. كل على مود مصيدتكم المالات هاي العجوز الشمطاء. لو تموتين ما تطشين يا عجوز يا مريضه يا مضبره. تيسير العراقية بالسيرك.